شنو اكثر شيء يخليك فخور بوطنك؟ حضارته، شهدائنا، شهداء اللي انطيناهم، دجله والفرات، الناس الطيبه. تصيح بالشارع محتاج، توقع تخربط بالشارع، من يوقف لك؟ بس العراق. السلام، التخاوي، عراق واحد من شمال لجنوبه، هذا فخر لي. والله هو يعني كوطن كالعراق هو بوحده كفخر ان احنا والله كعراقيين، هو اسم العراق وعلم العراق هو كافي لنا فخر. لعبة المنتخب. من نشوف لعبة منتخب كلش تحبه. من نفوز العراق، يعني هو هذا الشيء اللي افتخر به، وبكل شيء بالعراق انا افتخر به. طبعا اولا الامن والاستقرار والرفاهيه وكل. والله هو اهم شيء الامن والامان اللي يصير في بلادنا ان شاء الله. حضارتنا وتراثنا. حضارة وتاريخ.